اللهم إنا نسألك الجزائر أمنها وأمانها، أرضها وسماءها، برحمتك يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحب وترضاه وارزق. نقف في هذه المقبرة وهي مقبرة الشهداء لنقول لشهدائنا الأبرار: نحن على العهد باقون وعليه مستمرون. فاللهم ارحم شهداءنا الأبرار وجازهم عنا أحسن الجزاء. اللهم اجعل قبرهم وقدومكم اليوم ووجودكم بيننا رمزية هذه الأحداث. إن حضوركم اليوم ليس مجرد زيارة، بل هو رسالة عناية واهتمام نقرأها في ملامحكم ونفوسكم. أنا نحن اليوم أولا قبل كل شيء ترحم على شهداء الجزائر، شهداء الأجيال القويمة إلى شهداء الغربة. سيدي والي ولاية مصر المحترم، باسم كل أطفال الإقليم وباسم قلبي الصغير أقول لكم مرحبا بكم في مدينتنا الجميلة إقليم التي السيد وزير الثقافة من الجزائر العاصمة، شاركنا في العديد من الملتقيات. الحمد لله أنه كانت لدينا فرصة ومثلنا ولاية تبسة أحسن تمثيل. فليتفضلوا مشكورين. من عيني دمعك أسكبه يا كل العالم. هي تقوم ودين. لابد من point de présence ليغري تبسا، ال maître d'œuvre Algérie Télécom طبعا تبسا، maître d'œuvre BOT كرسي عبد الباقي، l'entreprise de réalisation ETI. نتشرف بحضور الوالي و بركان ايضا كان عندنا la 4G donc 2000 الافتتاح 800 clients. 800. مؤخرا برك عندنا الشهر اللي فات فتحت. Entreprises toutes désignées. مازال لنا غير lot numéro 6، lot numéro 6 تاع ال logement خلفناه، plus terrain de sport. كاين des Oui. J'avais jusqu'à la fin du mois pour acheter. D'accord. عندك 10 ايام تاع ال cours Plus باش les 15 باش ولا هذا باش يعلموا لهم على ال bureau d'études باش يتبع. باش ال bureau d'études باش يتبع هذا اللي الاخرين. Les demandes تاع سونلغاز électricité وما وغاز درناهم. درنا les demandes، جونا les devis. مشي عملنا la structuration، on a restructuré l'opération au niveau des pièces. مازال في DPSP، خدمناها نحن في DPSP. واحد 15 jours. دخلنا سوماكا. إنجاز ملعب جواري بحي هواري بمدينة بلدية فركان، أرضية مستوية تقع بالجهة الجنوبية للمدينة، مقاول. يا ولدي هذيك c'est un problème، حنا راهي تربطنا صفقه وراني نقول لك بلي vous êtes très en retard، يا تخدم يا ن résilier، هذيك من بعد راك خاسر، راك رابح، هذيك ربي يسهل عليك. حنا راه عندنا صفقه تربطنا، vous avez soumissionné وديت صفقه، جينا زرناك قلنا كش ما عندك نرافقوك، كش ما مشاكل نرافقوك فيها مثلا. La douane راك في الشارع الحدودي وين لازم والله ساعات passe 3 jours، ساعات، اسمع، ساعات. ما كاش 3 jours، ما كاش 3 jours. كي تجي، لا لا، ها اتصل بها، هو اتصل، هو ينسق مع ال terrain هنا تهيئة بين الثانوية وال terrain وبين الحي وال terrain. لا، كاين servitude في quatre côtés، l'aménagement تاع غير ال protection برك 2 mètres chaque périmètre تاع السطح. شوفوا، ديروا دراسه، étude صغيره، هاو ال terrain تاع sport، ها هي المساحة اللي تفصل الثانوية واش نديروا فيها، المساحة اللي تفصل المدرسة واش نديروا فيها، ونشوفوا نقيموا التهيئه، parce que كي libérer الساحة وحدها في وسط حي، في وسط محيط مش مهيئ. ما تصلحش pour durabilité de notre projet نديروا. مسالك على مستوى ولاية تبسة على مسافة 95 كيلومتر. تم تسجيل هذه العملية 17 ديسمبر 2023 رفع مستوى الخدمة من جهة وكذا تسريع تدخلات المصالح الامنية من جهة اخرى. نكرين وهي بلديات حدوديه راح تغطي لنا هذه اللعبة على اكتمال 16 مشروع، تغطي تاع كامل مسار الشريط الحدودي، تبقى غير بالاجال التعاقديه، يعني بال qualité الحق يشهد له العمل الاخر. مكتب دراسات وكانت متابعه خمسة الاشغال في مده 4 شهور. السيد الوالي، فقط انا بالنسبة لاشارات المرور y compris في المشروع c'est la signalisation horizontale، verticale، verticale تبقى تخص شوي verticale، نكملوا مع مشاريع قطاعيه ان شاء الله. نرحب بكل الجميع، على رأسها سيد الوالي رئيس الدائرة ورئيس البلدية وكل المجمع الكريم. إن شاء الله موفقون في هذه الزيارة، إن شاء الله نسمع نصائحكم الكريمة إن شاء الله. الصحافة كذلك مرحبا بكم. فلنبدأ بإذن الله. Désigné par le président directeur général لأنه السلام. عليكم، مرحبا بك سيد الوالي والمرافق لك. Commençons par l'exposé. Il s'agit du projet مركب استخراج وتخصيب. Le plan de la présentation se résume comme suit. Plan de situation historique des travaux de recherche, données de base de la partie projet phosphate intégré, actions engagées et réalisation, investissement, impact socio-économique de la partie amont du PPI. La situation géographique des gisements de phosphate du bassin de Jbel sont quatre gisements, quatre plus importants gisements. La réalisation du bitumage d'un tronçon routier. ان شاء الله. هذا هو السيف. اللي عنده le problème في l'ICP صح. كاين اشكر الدولة الجزائرية، انا راني جيت لقيتها مسجله، انا مسجله وفي واحدة سرعنا في الانطلاق. في ديسمبر، هذا ديسمبر اللي انا ديسمبر كنت هنا لقيتها مع تاع سبتمبر اكتوبر نديروها في نوفمبر. شوفوا ال plan. La réception تاعها تمشي. D'accord, d'accord. هادشي اللي راسك. Virage les points noirs كذا كلشي tronçon جديد على جال les accidents ردوا بالنا. ملاحظات. Les panneaux voilà الرادار. D'accord، هما تبعونا في l'affiche. 9 millions de tonnes et pour les réserves exploitables 1659 millions de tonnes. Ces réserves sont certifiées par JORC. Le projet de réalisation de la partie amont se divise en deux parties, en deux étapes. La première étape, c'est l'ouverture et la construction de la mine là où qui est en cours de réalisation qui va nous permettre d'extraire 2 600 000 tonnes de phosphate en attendant le lancement de l'usine d'enrichissement. Engineering design. تبقى هذه دركا رانا كاين deux راهو vidistes qu'on appelle vidistes راهم en concurrence, sont des Allemands, des Français. رانا ماشيين معاهم ان شاء الله، الامور ماشية كما ينبغي concernant la première étape. دركا le dossier pour la deuxième étape. Donc la deuxième étape, c'est 2027 jusqu'au 2040. كلام قرصة هذاك c'est un puits artésien كلش pour le moment, c'est un puits artésien déjà لا خارج déjà puits actuel, mais حنا قلنا له ارواح مرحبا بك، mais هو باغي امور اخرى، باغي امور اخرى dossier عندنا في ال détail.